بصوا يا جماعه، المبادئ ما بتتجزأش. وعشان اجيب لكم من الاخر بقى، اي حد هيعارضني مش هقول لك انت منافق ولا معرض ولا الكلام ده، بس هتعارض تبقى تفهمني وجهة نظرك بالراحه وبهدوء. بص شوف الصوره دي، شوف الصوره كويس. ده اللاعب امام عاشور، تمام. طيب بعيد عن الصوره، الراجل طلع وغلط في الاهلي وغلط في عظماء النادي الاهلي وغلط في لعيبه كبيره في النادي الاهلي، تمام، في عز ما هم بيلعبوا في النادي الاهلي. حط ده على جنب. عايزين امام عاشور يجي يلعب في النادي الاهلي، مفيش مشكله. بس انت راجل عندك مبادئ، والمبادئ طبعا واحده ما بتتجزأش. يبقى تعمل ايه؟ رمضان صبحي، رمضان صبحي لو الاهلي محتاجه يرجع. ومحدش من الجمهور يقول لك بقى ايه اصل عمل ومشى والكلام ده، كلها شبه بعضها. احمد زي زد احمد. امام عاشور هيلعب في النادي الاهلي، مفيش فيها مشكله. لما الكابتن عصام الحضري اللي هو عمل تاريخ للنادي الاهلي، تاريخ كبير في افريقيا، اللي كنا ما بنوصل نهائي ونلعب ضربات جزاء، الكابتن عصام الحضري كان بيصد بالضربتين الجزاء. كابتن عصام الحضري ان هو رمز وسبب من اسباب ان منتخب مصر ياخد 3 افريقيا ورا بعض. كان سبب في بطولات النادي الاهلي، البطولات اللي عمل برضه هز النادي الاهلي في عز ما كان الكرة جون 100%، كان بيلعب وكان واقف سد عالي بمعنى الكلمة. فيا جماعة لو امام عاشور هيجي النادي الاهلي، فلازم النادي الاهلي يتنازل عن حاجات كتير. زي ما تنازل لامام عاشور انه غلط وشتم وعمل وضرب، يبقى يتنازل لرمضان صبحي لو هيرجع النادي الاهلي، يتنازل لاحمد فتحي يدخل ويبقى عضو من اعضاء النادي الاهلي، يتنازل لعصام الحضري اللي بقول لك انا نفسي ادخل النادي الاهلي، ويدخل النادي الاهلي ويبقى مسؤول عن براعم وعن قطاع ناشئين النادي الاهلي لحراسه المرمى. هي ده يا جماعه بقى التفكير. لو هتسامح يبقى تسامح الكل، يبقى اي حد النادي الاهلي زعلان منه او عمل موقف. احنا لو هنرجع لعبد الله السعيد، عبد الله السعيد ما خانش النادي الاهلي ولا شتم. الراجل رجع ومضى للنادي الاهلي، والنادي الاهلي اللي عمل معاه الجلاش. اي نعم انا لابس فانلة النادي الاهلي اهو، محدش يطلع يقول لي ده انت زملكاوي منافق، ده انت مش عارف ايه. لا، انا لابس فانلة الاهلي ومحدش يقول لي ايه بقى التعليقات اللي بنشوفها. انا راجل بتكلم كلمة حق. عاجبك كلمة الحق اهلا وسهلا وكومنت ايجابي، مش عاجبك تبقى تقول لي كومنت توضح فيه وجهة نظرك بكل ادب وبكل احترام. تمام يا جماعه. فما حدش بقى يجي يقول لك اصل اللي ساب النادي مش هيرجع. لا، ما هو اللي ساب النادي حر. زي ما اللاعب مستواه بيقل ومستواه بينزل ان هو النادي يقدر يستغنى عنه، يبقى اللاعب من حقه يشوف فرصة تانية في نادي تاني بمبلغ كبير. ومن حق اللاعب انه يشوف مصلحته، وفي وقت ما النادي يحتاجه الجمهور ما ينفعش يطلع ويقول لك ايه اصل ساب النادي. لا يا جماعة، من حقه يسيب النادي السنة دي ويرجع تاني. ايه المشكلة؟ فيا جماعة لو امام عاشور هيرجع، يبقى النادي الاهلي لازم يتنازل على حاجات لبعض اللعيبه اللي هو زعلان منهم، ويرحب بيهم ويرجعوا النادي الاهلي تاني. السلام عليكم.